إخوان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الجزء الثاني من ليكزيرسيس ديالنا. اليوم غادي نحاولوا نعطيو ليكسبرسيون جينيرال كيفاش كنحسبوا لا بروبابيليتي ديال اون فالور بروبر، ومن بعد الشق الثاني الجزء الثاني ديال هاد نيت الفيديو غادي نهضروا على كومون اون بو كالكولي لا فالور موين ديال لوبسيرفابل ديالنا. فهاد لوكا عندنا اس ستان لوبسيرفابل مزيان. اول حاجه كيفاش كنحسبوا لا بروبابيليتي بي ديال فالور بروبر. نعطيو اون جينيرال كنقولوا لا بروبابيليتي ديال فالور بروبر ا لا فالور بروبر هما هادو اللي لقينا بالنسبه بارابور ا اس. هادو هما اش بار اوميغا 0 جوج اش بار اوميغا جوج اش بار اوميغا ايكال ا لا بروبابيليتي ديال ا تساوي لو كيت. شنو كنديرو هنا؟ كنديرو هذيك لو فيكتور، نقولو لو كيت 1 لو بغا كنديرو لو بغا ماشي لو كيت فوا بسي تي ايكال 0. هذه هي ليكسبرسيون. دابا غادي نشرحوا شنو كاين هنايا. هذه كتسمى لو كيت لو بغا ديال الفيكتور كي اسوسيي هاد لو فيكتور لو فالور بروبر. شنو قلنا هنايا بلي اش بار اوميغا 0 سي ان فالور بروبر ديال اس ديالنا كي اسوسيي ا لا فالور بروبر ا لو فيكتور بروبر الى واحد. هادي كنديرو الكيت ديالها. الكيت بالنسبه لهاد لوبا الا بغينا نحسبوا لا بروبابيليتي ديال اش بار اوميغا 0 شنو غادي نديرو؟ تساوي لو كيت ديال لو فيكتور كي اسوسيي الى واحد. لو كيت ديالها هي كالتالي الى واحد، هي هادي مضروبه. اشنو هي هادي مشتركه كبير. بلاصه ما نديرو الى واحد ومن بعد نديرو سي، هادي كتسمى ليطا. هادي هي ليطا ديال السيستيم ديالنا. هي هادي اللي درنا هنا في اي بروبليم. راه ولا بدا يعطيك لا باز ديال فاش كاين هاد السيستيم ديالك او ليطا ديال هاد السيستيم ديالك. تري امبورطون هاد جوج ديال الحوايج في اي بروبليم ميكانيك ديال كوانتيك. في اي بروبليم كوانتيك راه ضروري يعطيك ليطا ديال السيستيم فاش شنو الايطا ولا باز فاش كاين هاد السيستيم ديالك. مزيان. الوغ ومن بعد كنديرو او كاري لا فالور ابسولي، كنديرو او كاري. مزيان. الوغ في لوكا ديالنا اش بار اوميغا كنديرو الكيت لو بغا الى واحد نضرب في ليطا ديال السيستيم ديالنا. هي سي اللامدا ولا شنو سميتها ديال تي ايكال 0 تو او كاري. مزيان. هذه هي ليكسبرسيون جينيرال. ولكن اش هادشي كاين عندنا في ان سول كاش من كا اللي عندنا هاد لا فالور بروبر ديالنا نون ديجينيراش. بمعنى بلي عندنا لا فالور بروبر ديالنا لا فالور بروبر اي نون عندنا لا فالور بروبر ديالنا نون ديجينير. ما معنى نون ديجينير؟ ما كتعاودش. عندنا ان سول فالور بروبر بحال هادي، ولكن عندنا واحد لوكا بحال لاندا جوج ايكال لاندا 3. دونك عندنا جوج اش بار اوميغا 0 كتعاود جوج د المرات. سي ان فالور بروبر، سي ان فيكتور بروبر ديجينيري كتجينيري جوج ديال المرات. بروميير فوا كتاسوسي الى جوج وثاني مره كتاسوسي الى 3. دونك في هاد لوكا هادي هي ليكسبرسيون ديال واحد لا فالور بروبر كي نون ديجينيري. دابا غادي نمشيو ليكسبرسيون ديال الا عندنا واحد لا فالور بروبر il ديجينير كتعاود سوا جوج د المرات سوا ثلاثه سوا اربعه ديال المرات. دونك ناخذ مثال لا نديرو مثال اون جينيرال ا تساوي لا سوماسيون ديال من اي ايكال 1 حتى ان ديال ال اي فوا بسي ديال تي ايكال 0
وكاري كنديرو هنا لا سوماسيون. بمعنى اخر نعتبروا بلي ا il ديجينيري جوج ديال المرات، ا il ديجينيري دو فوا كتجينيري دو فوا. دونك هادي راه كتساوي لي بي ديال ا تساوي الي واحد، نعتبروها الي واحد فوا بسي ديالنا او كاري بليس الي جوج فوا بسي ديالنا او كاري. اللي ديجينيري جوج ديال المرات، دونك هاد ليكسبرسيون ديالها كتعاود جوج ديال المرات. الوغ هذه هي الطريقه. الا عندك 3 ديال المرات كتزيد ليكسبرسيون ديال 4 ديال المرات كتزيد ليكسبرسيون 5 ديال المرات كتزيد ليكسبرسيون ديالك. وغادي نشوفوا دابا غادي نطبقوا هادشي اللي تعلمنا في ليكزومبل ديالنا. عندنا ان سول فالور، عندنا واحد لا فالور بروبر الي نون ديجينيري، وعندنا جوج اشبار اوميغا زيرو سي ان فالور بروبر ديجينيري جوج ديال المرات. مزيان. الوغ غادي نتفاو هادشي وغادي نديرو التطبيق ديالنا. مزيان. Alors, غادي نحسبوا لا probabilité ديال اش بار اوميغا زيرو. بما انها نون ديجينيري نديرو لا فالور ابسولي، كنديرو هنايا ليكيت ديال لا فالور لو فيكتور كي اسوسيي لهاد الفالور بروبر شنو هي الي واحد. دونك غادي نديرو لو بغا ماشي ليكيت عفوا، لو بغا الي واحد فوا ليطا ديال السيستيم ديالنا، بالتالي تي ايكال زيرو وكاري. دابا نتوما غادي تسالوا كيفاش غادي نحسب هاد البروبليم، كيفاش انا غادي نحسب هاد البروبليم. مزيان. الحساب ديال هاد البرودوي ساهل، كتخلي هاد ليكسبرسيون هكا، من بعد كتجي باش تحسب ليا هاد البرودوي باش تحسبو ساهل. مزيان. كدير البرودوي اللي كتعرف نتا باين، كدير هاد لو بغا ديالك هكا مضروب بسي. اشنو هي ليكسبرسيون ديالها؟ ها هي ليكسبرسيون ديالها، كتكتب هاد ليكسبرسيون كيما معطيه تما جوج لو كيت واحد بلس ان سو دو لو كيت دو بلس ان سو دو لو كيت 3. مزيان. وكدير الكالكول ديالك ساهل. دونك نديرو كاع تساوي هنايا. مزيان. اشنو قلنا؟ قلنا بلي عندنا يولي واحد اي يولي جوج اي يولي 3 se forme une base B. Les bases B عندك 3 فيكتور سو فورم هاد لا باز ديالنا فاش خدامين، لا باز ديال السيستيم ديالنا بي. مزيان. واشنو قلنا؟ قلنا اللي عندنا لو كيت لو بغا يولي واحد مضروب في لو كيت يولي واحد، هادشي كيساوي لك واحد، حيت عندنا لو كيت نضرب في لو بغا يساوي لو بغا نضرب في لو كيت تيكال واحد. ولكن الا عندنا لو بغا يولي واحد مضروب في واحد ليكيت كيلكونك من غير يولي واحد، ناخذ يولي 3، راه هادشي كيساوي لك زيرو. داكشي اللي غادي نطبقوه هنايا. مزيان. عندك لو بغا نضرب في لو بغا نضرب في لو كيت، دونك كتساوي هادي كتساوي واحد. نديروها كاع، نديرو هنا تساوي واحد على جوج يولي واحد مضروب يولي واحد بليس واحد على جوج، واحد على غاسين دو، غاسين دو اللي عندنا هنا غاسين دو، واحد على جوج لو بغا يولي واحد مضروب لو كيت يولي جوج بليس واحد على جوج لي كوفيسيون ديالنا مضروب يولي واحد لو بغا مضروب لو كيت يولي 3 تساوي. شنو قلنا؟ هادي راه كتساوي لك واحد، كتساوي لك واحد. ولكن عندك لو بغا مضروب لو كيت ديفيرونت على لو كيت ديالو، هادشي كيساوي لك 7. حتى هادي كتمشي لك 7. دونك اشنو كيبقى لك؟ هادي كتساوي، دونك كتبقى لك واحد على غاسين دو، ان سور غاسين دو. هادي كتساوي لك ان سور غاسين دو. شنو غادي دير دابا؟ غادي تمشي تعوضها هنايا
دونك هادشي كيعطينا لي لا بروبابيليتي ديال اش بار اوميغا زيرو تساوي اشنو؟ تساوي فالور ابسولي ديال نديرو كاع غا سين ديال 1 سو سين دو او كاري. دونك اشنو غادي نديرو؟ ندخلو هاد او كاري لداخل، دونك غتساوي سور racine de au carré تساوي 1 sur 2. Alors la probabilité ديال h bar oméga 0 هي 1 sur 2. وشنو كنعرفوا لا probabilité الماكسيموم ديال البروبابيليتي يساوي خاصها تساوي 1. دونك شحال بقى؟ دونك بقى لك 1 sur 2 اللي غادي يكون لا probabilité ديال h bar oméga 0. شوف لا سوم ديال لي probabilité ديال لي فالور بروبر، لا سوم ديال لي probabilité ديال لي فالور بروبر هو 1. لا سوم ديالهم كاملين خاصهم يساويو، ما خاصهمش يفوتوا واحد لتحت. دونك 1 سو الفالور بروبر اش بار اوميغا 0 لقينا فيها 1 سو 2، دونك هذيك اللي بقات غادي تكون 1 سو 2 حتى هي، وداكشي اللي غادي نعرفو دابا واش فريمون كتساوي 1 سو 2 ولا لا. دونك غادي نجيو لهنا غادي نكتبو لا بروبابيليتي ديال اش بار اوميغا 0 تساوي 1 سو 2. مزيان، دابا غادي نمشيو نحسبوا لا بروبابيليتي ديال جوج اش بار اوميغا 0. مزيان، اشنو قلنا؟ عندنا جوج اش بار اوميغا، جوج اش بار اوميغا 0 et une valeur propre et dégénérée dégénérée. بما أنها dégénérée alors عندها l'expression précise ديالها. donc la probabilité ديال جوج h بار اوميغا 0 تساوي la valeur absolue ديال le premier vecteur qui est associé هي le kit et le juge. donc غادي نديرو le bras et le juge نضرب في ليطا ديالنا سي تي ايكال 0 تو او كاري. مزيان، بلس حلو القوس لو دوزيام فيكتور هي une 3. دونك غادي نديرو لو بغا une 3 فوا ليطا ديالنا او كاري. لا ميم شوز غادي نحسبو هاديك بوحدها ومن بعد نحسبو هاديك بوحدها ومن بعد غادي نعوضو الداخل. الوغ مزيان، عندنا اولي واحد هادي هي اللي غادي نبداو بها، هي عندنا لو بغا اي لو جوج مضروب عامل في هاد ليكسبرسيون ديال 1 سو راسين اولي واحد بلس 1 سو 2 اي لو جوج بلس 1 سو 2 اولي 3. مزيان، لا ميم شوز عندك لو بغا فوا لو كيت ديفيرونس هادشي كيساوي لك صفر، هنا غيساوي لك صفر، ولكن عندك لو بغا مضروب في لا ميم كيت، دونك هادي غادي تساوي لك واحد على جوج تساوي 1 سو 2. عندك عاوتاني هادي لي ديفيرونس دو هادي، دونك غتساوي لك هنايا عاوتاني زيرو. دونك هاد لو برودوي ايكال 1 سو 2. ديرو لو برودوي تاعي هو هذا اون 3 ونضرب في لا ميم شوز racine de une 1 plus 1 sur 2 une 2 plus 1 sur 2 une 3. la même chose. عندنا le bras elle est différente de kit, il est différent de ce kit, mais elle est égale عندها la même هذه la même vecteur, mais عندها هاد لو كيت سي عندها la même هاد لو بغا هاي لا كيت ديالها. دونك هنايا هي الا غتساوي لك زيرو غتساوي لك صفر، دونك غتبقى لك هاد الكوفيسيون 1 سور 2. دونك حتى هادي كتساوي لك 1 سور 2. دابا غادي نمشيو نحسبو لا بروبابيليتي ديالنا ايكالا كومبيان. دونك عندك لا بروبابيليتي ديال اش جوج اش بار اوميغا 0 تساوي 1 سور 2 او كاري بلس 1 سور 2 او كاري. هادي او كاري
نعوضوها بالاكسبرسيون ديالها، ومن بعد عاد نحسبوها بالاكسبرسيون ديالها. دونك غادي تساوي لك 1 sur 4 بلس 1 sur 4 ايكال 2 sur 4 ايكال 1 sur. فريمون اللي قلنا بلي لا بروبابيليتي ديال 2 بار اوميغا تساوي 1 sur 2. نقول بحال الا طلعت لك واحد شويه. دابا غادي نمشيو نحسبوا لا فالور موين ديال اس ديالنا. مازال دابا موين ديال سي ديالنا مازال. دابا غادي نشوفوا هادشي باش نمشيو نعطيكم ليكسبرسيون كيفاش غادي نحسبوا لا فالور موين. جو بونس نخلي هادشي فيديو اخر حيت ما بغيتش الفيديوهات تكون طويله بزاف. خليها الفيديو الاخر ان شاء الله، الفيديو الثالث ندير فيه 3 ديال الفيديوهات في هذا الاكزومبل. ندير الفيديو الثالث ان شاء الله، وغادي نشرح لكم نعطيكم ليكسبرسيون ديال لا فالور موين والطريقه ديال الحساب ديالها في لوبا ان شاء الله. اخوان السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.